مبروشة أو باستا فلورا، سموها كيف ما بدكم. يلا نعملها مع بعض. جبت زبدة تقريبا دايبة مثل ما انتم شايفين، حطيتها بالميكرويف. بعدين رح نزل الزيت والسكر ورشة الفانيلا واضربن. رح نضربن كتير منيح ليبلش هذا الخليط ينعم معنا. بعدين رح ننزل 3 بيضات، 1 2 3. نزل البيضة واضرب شوي. بعدين رح ننزل الطحين أو دقيق القمح والبيكنج باودر. نصف كمية الطحين رح نزلها شوي شوي بالتدريج واضرب، يعني رح نزل واضرب. بعدين آخر الكمية أو النصف الآخر رح نزله وأعجنه باليد لأحصل على هي العجينة بهذا الشكل. يا رب تكون واضحة. بعدين رح شيل ربع العجينة وأعملها بشكل دائرة أو بشكل كروي، وحطها بالفريزر لحد ما تجمد وتمسك كتير منيح. طيب بعدين رح جيب الصينية وافرد العجينة المتبقية، يعني 3/4 العجينة. افردها كتير منيح بالصينية، ما بدها تحتيها شي لأنه العجينة أساسها زبدة فمستحيل تلزق. بعدين رح نجيب الشوكة ونعمل هي الثقوب أو الفراغات. ومن ثم رح نجيب مربى المشمش، ممكن نجيبه مربى فراولة، مربى أي شي بدكن إياه اللي بتحبوه، ونفرد المربى على العجينة. بعدين رح نطلع العجينة من الفريزر ونبرشها أو نبشرها، مشان هيك اسمها مبروشة، لحد ما نحصل على هذا الشكل. رح ندخلها على الفرن 25 دقيقة من تحت بس، على نار متوسطة يعني حوالي 180. ومثل ما انتم شايفين شكلها من فوق ومن تحت جميل جدا. هلأ رح نقطعها لمربعات. بتمنى تجربوها وتاكلوها مع الشاي، كتير حلوة وكتير قريبة للبسكوت يعني. فلا تنسوا تشوفوا المقادير تحت الوصفة، ولا تنسوا تعملوا لنا فولو. صحتين وألف عافية.